السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسين من قناة ملوك الالعاب، وياكم بالفيديو الرابع او الحلقة الرابعة من لعبة تصليح السيارات. فبسم الله نبدأ. طبعا اخر حلقة اشترينا البيكم وصلحناها وصبغناها ازرق وبعناها. فهسه خلينا نشوف شنو اللي راح نشتريه. بسم الله. هاي او خل ابدي من فوق، هم لازم كل هنا اشوفهن هنا. اوكي، هاي هاي ما اقدر اختارها حاليا لان ما عندي التوز اللي هي هاي. اوكي هاي اقدر اختارها، بس انه بتطلع لنا هم البيكم. هسه اشوف عن الباقي، بقى 3. اوكي هاي وهاي. اوكي خلنا نرجع على ذيك اللي بيها البيكم. بسم الله. كل ما تطلع لنا البيكم حلو عدل عليها بعد. هاي هو ربل او تصليح يعني. اوكي سيارة جديدة، فبسم الله. طبعا اول مرة نصلح هاي السيارة. يب. اللون اسود حلو عليها. يب الاسود حلو. انجل. اوكي يعني ان شاء الله ما بيها وايد اشياء. ماكو شي وايد عطلان. فيب. هاي بس هاي ورا. اوكي الجهة الورا بس هذني خلنا نشتريهن. عندنا 1 2 3. تعال هنا، تعال هنا. اول شي خلنا ناخذ الاقزاز هذا. هاي رايك هنا 1 وهنا 1. هاي هو. خل ابيع اللي عندي اللي خربانات. شيل حتى لا اغلط واخليهن. ان شاء الله بس يصير عندنا 100,000 دولار نشتري التولز الجديدة. فان
شاء الله قريبا. هسه لا عاد خلينا نشوف شنو. اوكي هنا اكو اشياء وايد بس مو كلش. خل ابدي من هاي. حتى لا يضايقنا. اكو بعد برقي. راح افتح كل شي. دائما السيارات اللي تجينا الباتري منتهي، ليش ما اعرف. يعني لحد الان ولا مرة اجت لنا الباتريات، يعني كل شي ما بيها الباتري ما بيها شي. هاي رابع حلقة بنفس الشي. يب فتحت كل شي. خلنا نشتريهن. عدنا بريك وحدة، اثنين، وباتري، وهاي الوايرات، والفلتر، وهاي اوتوتي رود، رادياتر هو كامل هو البنكة، وهاي والسلفة احنا نسميه، وهاي اوكي. ف يب هاي وحدة، هاي وحدة. تعال هنا. ما اعرف السلف وين موجود. هذا هو السلف ويا الجير بوكس. ما اعرف صراحة. هذا اوكي. اريد هاي وحدة. براقي ما عندنا، ما نحتاج يعني. وهاي وحدة. انجن، باتري، بعد هاي وهاي الراديتر، وهاي. هنا انا اتوقع انه اشتريت كل شي. باتري اشتريت، هاي اشتريت، هاي اشتريت. هنا الوايرات اشتريتهن، والفلتر اشتريت. هاي نهايتها رود ما ادري شنو قبلها اشتريت. راديتر اشتريت كامل، وهاي اشتريتها. براقي ما احتاج. سلف اشتريت، وهاي اشتريت. اوكي يعني بيع الكل، مو الكل يعني اللي يعني شلون منتهي، مو 100%. هسه اول ما راح ابدي بالتاير. حتى من نخلصه شباب، يمكن بهاي الحلقة راح تصير سيارتين ناخذ، يمكن ما ادري. اوكي طبعا هاي الذهب
الفلوس الصفر الذهب، نقدر نشتري بهن الألوان، ويمكن بس هو بس الألوان، ايه بس الألوان نقدر نشتري بيهن. تعال هنا. طبعا ما راح اشد الباتري، يعني اشد هذا اللي هو يقطع عليهن. هاي شدها، وهاي شدها. اذا تدوس على شي يطلع لك التولز. والله هذا تولز رقم 5 اللي احنا لحد الان بعدنا ما مشتري. خلصت السيارة كاملة، خلصت. اي راح اخذ سيارة ثانية، بس قبل لا اروح خل اشوف ما عندي شي هنا فبيع. او خلينا نشوف البنين بودي. فبس اقص لها صورة وارجع لكم. طبعا هسه قصت لها صورة. خلنا ناخذ سيارة ثانية. خلنا نشوف كل شي سوينا، كل شي دن سيل. ما يحتاج انطي 10 وبيع عنها بأقلى، احسن من ما ابيع عنها هيك وتظل 4 ساعات يلا تنباع. فبيعها هيك. هسه تعال هنا، خلنا ناخذ لنا سيارة ثانية. نشوف 35 28. طبعا الباقي كلهن نفس الشي، بس اللي اشتريت من عنده اختفى. ف يعني ما يحتاج انه اتعب روحي. خل ارجع على ذيك اللي هي هاي. بس اكو شغلة اذا اشوف عنها شنو. هاي شنو هذني الهاب، وهذني اقدر انا اختار السيارة. اوكي. بس كله بالصفر، بالفلوس الصفر يعني. فبسم الله. اهم شي يوم 28 ما تطلع لي. حلو. كثر عليها هم 2. يمكن راح اشتري الوان، يمكن. طبعا هاي مصلحيها من الاول نفس السيارة. يمكن ثاني حلقة او ثالث حلقة، او لا الثالثة بيكا الاولى يمكن. خلنا نشوف هاي الالوان. 40 29 لون. طبعا شباب ما راح اشتريه، لان الصفر استفاد منهن للبيع ونفسها توه. من يصير عندنا بعد اشتريهن.
راح اخليها لونها اصفر. انجل. اوف، هاي وايد بيها اشياء. اوكي اوكي اوكي، تعال هنا. هاي ما راح افتحها لان زين. هاي افتحها. سبرينج زين بس الجواها مو زينة. هسه هاي اذا اريد افتحها لازم افتح هاي. فليش افتح هاي؟ واكو بعد واحدة منك شي اكيد. خلنا نفتح اللي هنا. هاي اوكي، يعني اراد لنا براغي بعد. هاي 100%. لا، ما اريد افتحها. ها خلنا نشوف اذا اكو بعد شي. بس برقة اكو. يعني لازم افتح هذا ونوب البرقة. يلا شباب، اشياء وايد فاشتريهن وارجع لكم. طبعا يا شباب اشتريتهن. يب. اوكي عندي هذا هم لازم افتحه. فخل اشتري واحد ثاني. فهسه اشتريت كل شي. طبعا شباب، هاي السيارة المحرك لها راح اخليه بالحلقة الجاية. لانه الفيديو صار كلش. فبالحلقة الجاية اسوي السيارة. هنا هاي. خلنا نشد هاي الجهة كلها
ونروح على الجهة الثانية. فيب. طبعا نقدر ناخذ سيارتين، يعني عندي مكانين اقدر اخلي بيهم سيارات، بس يصير هوسة. يا الله. يب، راح اخلص. هاي شد، وهاي شد. فوقت هاي والفوقاها، وبعد برقي يمكن. هاي مو خوش. هنا اكو شي لازم اشده، هذا هو. اوكي، الحمد لله. يب، خلينا نشوف. خلصت الجهة الورا. خلينا نشوف اذا اكو بعد شي بيها. ماكو اي شي اصفر من الورا. فالجهة الامامية نفس ما قلت لكم بالحلقة الجاية. فخلينا نرد على الونيت او البادي. هذا جولد مو اصفر. فاللي هنا نقول وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسونا باللايك والاشتراك، ومع السلامة.